صباحك مليان بالخير. لا تبرحوا رقم 20. اتعرضت لصدمة صعبة قبل كده وانت صغير او انت وكبير، غيرت مجرى حياتك، حسيت الدنيا اسودت في عينيك والامور كلها ساءت. في واحد في الكتاب المقدس كان جده ملك وابوه كان امير، وفي يوم هما الاتنين ماتوا، كان سنه 5 سنين. وفي نفس اليوم اللي ماتوا فيه للأسف المربية بتاعته بتجري وهي خايفة ومرعوبة، فوقع منها، فكانت النتيجة بقى أعرج من رجليه الاتنين. ده مفيبوشس ابن يوناثان ابن شاول الملك. معنى اسمه جاي بإزالة الأصنام أو ينفث عار، ويمكن المعنيين دول بيلخصوا حياته. كان الأول ينفث عار، لكن بعد كده أزال كل الأصنام المعطلة في حياته. فعايز أقول لك لو اتعرضت لصدمة صعبة جدا محدش يتحملها وإنت مالكش ذنب فيها، في خطة عظيمة وعمل نعمة عجيب من الرب ليك النهاردة. استقبله واعلنه في حياتك في اسم يسوع. المرحلة التانية في حياة مفيبوشس وهي عمل النعمة. مفيبوشس حس انه ما يستاهلش حاجة ابدا، حتى لما اتكلم معاه داود الملك قال انا ما استحقش وانا زي الكلب الميت. لكن الجميل ان داود قال جملتين رائعين جدا. فتش على مفيبوشس وقال أصنع معه معروف من أجل يوناثان أبيه، وبعدين قال أصنع معه إحسان الله. ولما تقابل معاه قال له جملة رائعة جدا، وأنا حاسسها الجملة دي لناس كتيرة النهاردة بتسمعني. أولا نداه باسمه يا مفيبوشس، وبعدين قال له لا تخف فإني لأعملن معك معروفا وأرد لك كل ما لأبيك شاول، وقال له هتأكل على مائدتي دائما. وأنا أشعر في هذا الصباح أن الرب عايز يتعامل معانا بالنعمة النهاردة. حتى لو بتقول أنا ما استحقش، والظروف والصدمة الصعبة اللي كسرتك ووجعتك الرب هيقابلها بعمل نعمة عظيم في اسم الرب يسوع. استقبل معايا كلمات مختلفة عن كل واقع انت عايش فيه وحاسس بيه. أحب أقولك إن إبليس ما بيقعدش ساكت، لأن في أشخاص ممكن يكون سبب تعب لحياتك. إذا كانت المربية الأول اللي وقعت مفيبوشس، لكن الشخصية التانية صيبة عبد الملك شاول. لما داود ذهب للحرب أخذ الهدايا اللي أعدها مفيبوشس وقدمها هو باسمه، وقال إن مفيبوشس كان مستني موتك يا جلالة الملك. ده دور العدو وإبليس اللي بيشتكي عليك في كل وقت لما يلاقي عمل النعمة معاك وليك. لكن أنا بصلي النهاردة نهاية وإبطال لكل شكاية عليك في اسم يسوع، من خلال أشخاص أو من عمل شيطاني في اسم الرب يسوع. لكن كان في مرحلة أخيرة وجميلة، وأنا بصلي إن تستمر في حياتي وفي حياتك في هذا الصباح. مرحلة الانتظار والتكريس في حياة مفيبوشس، وده هتلاقيه في صموئيل الثاني أصحاح 19 عدد 24 وعدد 30. إنه لم يعتني برجليه ولا لحيته ولا غسل ثيابه من اليوم اللي ذهب فيه الملك داود إلى اليوم اللي رجع فيه. ما أعظم انتظار وما أعظمه تكريس ووفاء ومحبة قوية لملك غالي. ولما حكى للملك داود على اللي حصل وإن هو كيف كان منتظره، فداود الملك قسم كل شيء بينه وبين صيبة. لكن يرد مفيبوشس رد جميل جدا: ليأخذ الكل بعدما جاء سيدي بسلام. أنا مش عايز حاجة، أنا عايزك أنت، يكفيني رجوعك أنت. عايز أصلي لكل واحد اتظلم أو افترى عليه أو اتعرض لصدمة صعبة أثرت وكسرت وتعبت وحطمت نفسيته
الرب النهاردة ليه عمل عظيم من خلال نعمة غنية تردك وترفعك وتسندك وتشجعك. هللويا. تخافش النهاردة، إله عظيم قدير، ملك قدوس هيستر كل عيوبك. وده اللي حصل مع مفيبوشس لما كان بيقعد على الميدة وهو بياكل مع الملك وسط الملوك والأمراء، وعيوبه كلها مستورة. هللويا هللويا، ليك كل المجد يا رب. آمين.